دعائے نصف شعبان بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم یا ذا المن ولا یمن علی یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الطول والانعام لا الہ الا انت زہر اللاہین وجار المستجیرین وامان الخائفین اللہم ان کنت کتبتنی اندک فی ام الکتاب شکیہ او محروما او مطرودا او مقترا علی فی الرزق فامح اللہم بفضلک شکاوتی و حرمانی و تردی وقت تارا رزقی واسبتنی اندک فی ام الکتاب سیدا مرزوقا موفقا للخیرات فانک قلت و قولک الحق فی کتابک المنزل فی کتابک المنزل علی لسان نبیک المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلوى ما نعلم وما لا نعلم وأنت به أعلم إنك أنت العز الأكرم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم يا ذا المن ولا يمن علي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاهين وجار المستجيرين وأمان الخائفين اللهم ان كنت كتبتني عندك في ام الكتاب شقيا او محروما او مطرودا او مقترا علي في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وتردي وقت تارا رزقي واسبتني عندك في ام الكتاب سيدا مرزوقا موفقا للخيرات فانك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلوى ما نعلم وما لا نعلم وأنت به أعلم إنك أنت العز الأكرم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم يا ذا المن ولا يمن علي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاهين وجار المستجيرين وأمان الخائفين اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وتردي وقت تارا رزقي واسبتني عندك في أم الكتاب سيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب إلهي بالتجلي الأعظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء والبلوى ما نعلم وما لا نعلم وأنت به أعلم إنك أنت العز الأكرم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين